شنو الحلو بيها؟ تعالوا وياي. كورنيش ابو نواس من الاماكن الحلوة اللي تجي بيها العوائل اللي يتونسون ويتمشون بيه، بالاضافة الى نهر دجله اللي يمتد من طول بغداد الى نهايتها. ما عجبك ابو نواس بالشارع؟ okay ماكو مشكلة. تعال وياي اشوفك تمثال اعظم قصة حب جسدها التاريخ. تمثال شهريار وشهرزاد اللي هو جسد اعظم قصة حب بالعراق. من توقف قباله تحس نفسك انت جزء من الف ليلة وليلة. ما عجبك هذا المكان؟ هم مو مشكلة. تعال وياي خلينا اشوفك الغروب من نهر دجله. طبعا ما لحقنا على الغروب مع الاسف، لان الزحامات من منطقة لمنطقه فما لحقنا لها. بس بغداد تبقى حلوة رغم كل شيء، بناسها الطيبة، والعراق بصورة عامة هو كله حلو بناسها الطيبة. هذا جزء كلش بسيط من جمال بغداد، ان شاء الله الفيديوهات الجاية راح اكون انا خارج بغداد وبغير محافظات، وكذلك راح اصور لكم الجمال مال المحافظات اللي راح اروح عليها. مع السلامة.